بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. الآيات من سورة يونس، وتأتي في هذا السياق بعد أن بين الله تبارك وتعالى أن هؤلاء الكفار كذبوا بهذا القرآن الذي لا يستطيع أحد أن يأتي مثله، وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. قال جل وعلا: أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. ثم بين قال: بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله. تهديد، ما جاءهم لسه يعني الوعيد الذي يتوعدهم ويتهددهم الله تبارك وتعالى به في الدنيا وفي الآخرة. ولما يأتي هذا الوعيد طبعا سيؤمنوا بهذا القرآن، لكن يكون قد فات وقت الإيمان به. ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. كذبوا رسلهم كذلك، لكن ماذا كان المآل؟ أن أنزل الله تبارك وتعالى بهم عقوبته في الدنيا ثم العقوبة الأخروية. آمنوا عند ما عاينوا العذاب، لكن ما عاد ليس هناك بعد ذلك فائدة لهم في يعني أن يؤمنوا بالأمر الذي هذا وقت الإيمان انتهى، وقد كذبوا في الوقت الذي كان مطلوب منهم أن يؤمنوا. الله يقول: فانظر كيف كان عاقبة الظالم. ثم بين الله تبارك وتعالى مواقف يعني العرب لما جاءهم هذا القرآن. قال جل وعلا: ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. منهم من الذين جاءهم النبي صلى الله عليه وسلم من يؤمن به، يؤمن بهذا القرآن وأنه كلام الله تبارك وتعالى حقا وصدقا. ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. جاء التهديد بقى، التهديد لمن لا يؤمن بهذا القرآن. وربك يعني يا محمد، وقال هنا ما قال الله، قال وربك مضافا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليكون هذا فيه شد من عزم النبي صلوات الله وسلم وتقوية له، وأن ربه سبحانه وتعالى يعني المحيط بكل شيء، المالك لكل شيء، هو عليم بهؤلاء المفسدين. وربك أعلم بالمفسدين، تقريب للنبي صلوات الله وسلامه عليه وتهديد ووعيد لهؤلاء. وسماهم الله تبارك وتعالى بالمفسدين هنا، هذا الوصف المنطبق عليهم، لأن الكفر بآيات الله تبارك وتعالى والشرك أعظم فساد، أعظم فساد ممكن أن يقع في الأرض الشرك، لأنه باطل كذب. هذا يقال إن هذا إله وهو كذب، هذا ليس بإله. ثم يعطى أشرف عمل العبد من الطاعة والسجود والإنابة والطلب، كل هذا ضلال مو صحيح. الشرك ليس بصحيح، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا مبينا، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا، فهذا فساد. ثم بعد ذلك
يعطى هذه الأصنام وهذه الآلهة المدعاة يهدر لها المال وتهدر لها الجهود والأوقات، كل هذا باطل ليس بحق. ثم يترك في سبيل ذلك الإله الحق خالق السماوات والأرض الذي يستحق العبادة حقا وصدقا. ثم هذه الأصنام وهذه الآلهة تأمر يعني أتباعها بكل فساد، فهي لا تنهى عن باطل، وإنما يشرع أتباعها الذين انتحلوها ما يشرعون لأنفسهم مما يريدون بأهوائهم، فيحلون ما شاءوا ويحرمون ما شاءوا ويتركون طريق الرب جل وعلا. أعظم فساد، هذا فساد. فالله يقول ربك أعلم بالمفسدين الذين اختاروا طريق الشرك بالله تبارك وتعالى وتركوا طريق الإيمان بالله تبارك وتعالى وعبادته وتوحيده. ثم قال جل وعلا لنبيه مسليا وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون وإن كذبوك فقل لهم مفاصلا لهم. هذه مفاصلة فيها راحة للنبي صلى الله عليه وسلم وفيها تهديد لهم. وإن كذبوك فقل لي عملي الذي أعمله على نفسي فهو لي. هم طبعا بيقولوا أنت ضليت، أنت صابات، أنت خرجت عن دين الآباء والأجداد، طريقك خطأ، أنت ماشي وين سائر أنت والناس هذا. فهم عندهم أن النبي مفسد، جاء بأمر كما قال الوليد بن المغيرة وإنما جاء بالسحر يفرق به بين الولد وأبيه وبين الأخ وأخيه وبين المرأة وزوجها، فجعلوا مجيء الدين إفساد، وأن ما هم عليه هو الحق وهو الهدى والنور. فقال قل لهم لي عملي الذي أعمله من الإيمان بالله تبارك وتعالى وتوحيده والدعوة لهذا لي، تشتوا علي، ولكم عملكم الذي تعملوه من هذا الشرك والكفر لكم ولازمكم. وهذا فيه براءة، وهذا كذلك فيه براءة وفصل بين الإيمان وبين الكفر، كقول الله تبارك وتعالى قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. دينكم لكم، اخترتم هذا الطريق فهو لكم وأنا لي ديني ولي طريقي. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل. وكانوا يتبرؤون بهذا قولا وحالا، فهم يقولون لا احنا تصبأت وخرجت وديت. أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون وأنا أبرأ إلى الله وأتبرأ من كل الذي تعملونه من هذا الشرك والكفر. طبعا هذه المفاصلة فيها يعني أمور عظيمة. أول شيء خلاص تحديد أن هذا طريق فلا تكن في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإن لم يوفوهم نصيبهم غير منقوص. هذا طريق الإيمان غير طريق الشرك، ففيه مفاصلة وفيه اتضاح أن هذه السبيل وهذه السبيل. كذلك الأمر هذا بهذه الصورة وعرض الأمر من الله تبارك وتعالى بهذا قد يعطي الكافر نوع من يعني البصر. النبي محمد الذي كنا نصفه بالصادق وبالأمين يتجنب طريقنا ويأخذ طريقا آخر ويقول خلاص عملكم خذوا أنا ماشي في هذا العمل. طيب ألا يجعلهم هذا يراجعون يعني عملهم، يراجعون ما يصنعونه، يراجعون أقوالهم. أمر تحتاج إلى مراجعة. فهو كذلك الخطاب للكفار قد يكون هز لهم مراجعة ليراجعوا يعني السبيل مرة ثانية، أين الطريق الصحيح. لكن يقول تبارك وتعالى ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. منهم ناس يستمعوا لك، يعني هي يعني كنوع من يعني خلينا نشوف ما عند هذا النبي. وكان بعض الكفار يذهبون سرا فيسمعون القرآن والنبي يقرأ صلى الله عليه وسلم في فناء بيته وأبو بكر يقرأ في فناء بيته. كان يروح بعض كبار المشركين ويروح يستمعوا لهذا القرآن سرا. طبعا هم كانوا متواصلين لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون، ما عاد يروح ما عاد ويمنعون ديت.
لكن بعضهم كان يروح يستمع، وإلا هم في الأساس وقالوا قلوبنا في أكنة ما تدعون إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون، مش هنسمع منك أي شيء. بل كان من يأتي إلى مكة يظل من السادة والكبراء وممن يخافون من إيمانه فيؤمن يعني بإيمانه قومه أو من يتبعه ومن يعظمه، يظل وراءه بالتحذير من أن يسمع شيء من النبي، كعامر بن الطفيل ظل وراءه وهو رجل سيد في قومه، ظل يعني يحذرونه من النبي، يقول حتى أخذت كرسفا قطن فحشوته يعني به أذني مخافة أن تنفلت كلمة من هذا النبي فتدخل في أذني فيغيرني. يقول ثم قلت لنفسي يعني لما تصنع هذا بنفسك؟ أنت سيد قومك وماذا؟ خليك تسمع، إن كان حقا فيتبع. يقول فأخرجت الأذن بعد الكرسف بعد ذلك. فالشاهد من هذا أنهم كانوا يعني وضعوا حواجز بينهم وبين سماع كلام الله تبارك وتعالى، وأحيانا كانوا يسمعوا، ولكن هذا سر بعضهم من بعض يخفي هذا. لكن هذا السمع ما دام هم قد رتبوا يعني في الأمر التكذيب لا يستفيدون به. قال جل وعلا ومنهم من يستمعون إليك، قال جل وعلا أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. سؤال يراد به يعني الاستبعاد، هل النبي يستطيع أن يسمع أصما؟ إذا كان واحد ربنا خلقه أصم وكذلك لا عقل له، ما الوسيلة يعني إيصال المعلومة له ليفقه دي؟ ما في وسيلة. قلب ما في، يعني عقل ما في، فإنسان فاقد العقل وكذلك فاقد السمع، فهذا لا مجال لأن تبلغه الرسالة. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون، كذلك فقد جمعوا بين الصمم، والصمم هو يعني إغلاق الآذان، وبين عدم العقل. وصفهم الله تبارك وتعالى بهذا لأنهم عطلوا هذه الحواس. هم لا شك لهم أسماع ولهم قلوب لكن ما ديت، كما قال تبارك وتعالى وقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. فهذا خلاص الله يقول إن ربنا سبحانه وتعالى طمس يعني بصيرتهم على هذا النحو وأغلق آذانهم فلا يفيدهم يعني ما يستمعونه منك. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك، شوف النبي هو موجود بين يعني ظهرانيهم ينظرون إليه. ولا شك أن أي إنسان له عقل وله لب، شوف هذا النبي حسه هذا ملء الطهر الصدق والأمانة، كل حاله يدل على أنه صادق أمين، ما فيه يعني شبهة للانحراف والكذب. فهو أولا يعني منزه عن الغرض، ما في غرض دنيوي من دعوته، ثم يدعو بدعوة تجلب عليه كل الشرور، معاداة الناس والسعي في قتله ومحاربته، وما هو في غرض من هذا، ما لا يريد أي غرض دنيوي، ما له أي غرض دنيوي، لا مال لا جاه لا بده سلطان، لا يريد شيء. وهذا في عالم البشر مستحيل إن إنسان يدعو بدعوة ويقوم بعمل يجلب عليه يعني العداوة والشرور والتباغض الناس وهو ما يريد شيء، لا يكون هذا إلا مجنونا، أو إن في أمر هنا في صدق، في أمر آخر هنا. كذلك لم يكذب قط، ما عمرهم جربوا عليه كذبة، فكيف يترك الكذب عليهم ثم يأتي ويكذب على الله ويظل يكذب على طول؟ هذا يقول أنا رسول وكل يوم
يبقى حبل كذب مستمر، الأمر مستحيل. ثم الذي يأتي به مو كلام مجنون، هم يقولوا عنه مجنون، كلام يتحدى به كل العقلاء. بعدين رجل مبارك كل أمره بركة، وكل أوامره حسنة، ما في أمر ما يدعو إلى شيء من الشر، يدعو البر والصلة، صدق الحديث، الحلم، الكرم، صلة الأرحام، بر الوالدين، نهي عن كل خنا وعن كل أمر مشين. فلا كل ما يحتف بهذا النبي يقول إن هذا الصادق الأمين البار التقي، كيف لا يصدق؟ لكن هذا الكافر يرى النبي صلى الله عليه وسلم، لكن الضلال خلاص يغير الصورة، فبدل من أن يكون هو محط صلى الله عليه وسلم التقدير، الاحترام، التعظيم، التوقير، هذا رسول الله، وهذه حاله يعني في الصدق والبر، لكن هذا الكافر يعمى عن ذلك، يعمى أشد العمى، ويجعل هذا النبي محل الاحتقار والازدراء. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا هذا الذي بعث الله رسوله إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها. أي آلهتكم أيها المجرمون؟ شو يضلكم عن الآلهة؟ هذه آلهة، هذا اللات وهبل ومنات والعزى وهذه الأصنام آلهة. إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها. تصبر على شنو؟ تصبر على ماذا؟ ما هذا الذي يريد أن يضلك عن آلهتك؟ ما هي هذه الأحجار والأوثان؟ فانظر ضلالك. يجعلون هذا جريمة للنبي صلى الله عليه وسلم، إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها. ويجعلون هذا النبي الذي هو ينبغي أن يكون، بل يجب أن يكون في موضع التعظيم والتوقير والاحترام، هذا رسول الرب وهذه أخلاقه، لو كان حتى ما هو رسول الرب بأخلاقه وصفاته وشمائله قبل البعثة، قبل أن يبعثه الله تبارك وتعالى، محل التقدير والتقديس والاحترام. وقد كان هذا من فعلهم قبل أن يبعثه الله تبارك وتعالى، كان مقدم عندهم خلاص الصادق الأمين البار. لكن لما نكسوا على رؤوسهم على هذا النحو عندما جاءهم بهذا الدين؟ وكان المفروض أن يكون العكس، يكبر في عينهم، يعظم فيهم، يقول أنت نعم، أنت الصادق الأمين البار، جئتنا بهذا، أنت لا يمكن أن تكون كاذبا، خلاص يكونوا فيها. كان المفروض أن هذا يعني أخلاقه السابقة التي عرفوا معرفتهم السابقة به تكون هي داعية على طول لأن يستمروا في هذا الطريق معه. لكن على طول يتحولوا ويصبح النبي عندهم في محل الازدراء ومحل التحقير ومحل الإبعاد ومحل العداوة. فهذا من عقوبة لهم من الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. أحماهم الله تبارك وتعالى عن حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم، عقوبة لهم من الله. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي. سؤال من الرب تبارك وتعالى يراد به يعني الاستبعاد، هذا يستحيل. أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. ثم قال جل وعلا: إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. لما كان هذا عقوبة لهم من الله تبارك وتعالى أن أعمى بصيرتهم على هذا النحو وأعمى بصرهم، فأصبح النبي هذا الذي يعني يحسونه يلمسونه بأيديهم ويسمعونه بآذانهم ويرونه بأعينهم، وتقوم كل الأدلة على صدقه وأمانته وبره، كل الأدلة آلاف الأدلة على هذا. فهذا أمر واضح، وضوح رسالة النبي صلى الله عليه وسلم وأنه رسول الله حق له صدقا.
أعظم من وضوح الشمس، فظهوره أعظم من ظهور الشمس والقمر، أمر ظاهر لكل العيان. لكن كيف يعمى هؤلاء؟ كيف عمي هؤلاء الذين كذبوا النبي صلى الله عليه وسلم وهم يشاهدونه ويسمعونه ويحسونه؟ كيف عموا عن هذا الحق؟ عقوبة لهم من الله. فلما عوقبوا هذا العقوبة قال جل وعلا إن الله لا يظلم الناس شيئا. هذا ليس ظلما من الله تبارك وتعالى لهم، ولكن الناس أنفسهم يظلمون. ناس هم ظلموا أنفسهم لما هذه كانت الدوافع التي دفعتهم إلى تكذيب النبي صلى الله عليه وسلم دوافع حقيرة، دوافع دنيوية حقيرة. إما خوف على يعني سيادته، هو إنه هذا هو هيأخذ الشرف والسيادة منه، كما كان يقول أبو جهل ما أرانا إلا وبني هاشم إلا وبني عبد المطلب أنهم فعلوا فعلنا يعني من دواعي الشرف. ثم قالوا الآن يقولون منا نبي، يأتيه الخبر من السماء، فمتى يكون فينا مثل ذلك؟ فعموا عن هذا. ثم أنهم استعظموا هذا، إن هذه الفضل العظيم، الرسالة من الله خالق السماء والأرض تنزل على هذا. ليش ما تنزل علينا؟ احنا أولى بهذا. لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. طبعا هل أنت تقصد هم يقسمون رحمة ربك؟ هذه رحمة الله عز وجل، الله اختاره. تعارض أنت لما تعارض النبي هنا، تعارض اختيار الرب جل وعلا، ما هو معارضتك لهذا الرسول. فانظر كل يعني الصوارف الذي صرفتهم عن الإيمان صوارف خسيسة من محبة النفس أو اختيار الله تبارك وتعالى لهذا النبي صلوات الله وسلم. وكان يقول الأولى أنه يكون واحد من أهل الثراء والغنى. إن حال النبي صلى الله عليه وسلم إنه حال يعني ضعيف، رجل فقير، رجل كذا، ما ليش ما يكون يعني يكون الأمر في غيره؟ ليش يسب أبائنا وأجدادنا؟ طيب شلون احنا فاعترضهم كذلك على الله؟ كيف هذه آلهتنا وهذه تراثنا وهذه تاريخنا. فهذه الله يقول أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يعقلون. اتبعوا آباءكم. وهؤلاء الآباء قد لا يكون عندهم عقول، فلما صرفتهم هذه الصوارف الخسيسة عن الإيمان الواضح البين أعماهم الله تبارك وتعالى، أعمى الله بصيرتهم وجعل هذا الإيمان بعيد في الثريا، أبعد لهم من الثريا أنهم ينالوه، وهو قريب جدا عندهم بين أيديهم في متناولهم أن يأخذوه. خلاص انتهى. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. هم ظلموا أنفسهم بهذا، بكفرهم وعنادهم وتكذيبهم واتباعهم لهذه يعني الأمور الحقيرة الصغيرة وتركهم الإيمان العظيم. فلذلك أعماهم الله تبارك وتعالى عن يعني الإيمان، وهو حقيقة متمثلة. أصبحت يعني النبي كالشمس في رابعة النهار، جحدوه قالوا ما في شمس. ثم قال جل وعلا ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار تعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. ويوم يحشرهم أي الرب جل وعلا، يحشرهم يجمعهم، الحشر هو الجمع. كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار، إحساسهم في يوم القيامة إن مضت هذه الدنيا كأنها ساعة من النهار، مو يوم كامل، لا ساعة، كما قال جل وعلا ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة. يتعارفون بينهم، شوفوا بعض خلاص يعرفوا بعض، اجتمعوا يحشروا هذا فلان ولا فلان ولا فلان ولا فلان، يعني شركائهم في الكفر والإثم والعناد، فيجتمعون ديت يتعارفون بينهم. قال جل وعلا قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله. قد تحقيقية، خسر الذين كذبوا بلقاء الله، خسروا.
ولم يبين الله هنا تبارك وتعالى ما خسروه، ولكنه بين هذا في موضع آخر بأنهم خسروا كل شيء، حتى نفسه هذه قد خسر. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله. خسروا شنو؟ مو المال ولا الأولاد ولا الأهل ولا الدار ولا لا، خسرت نفسه. ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. فخسارته لأهله ولماله خلاص انتهى، ده بيجي عريان يوم القيامة، بيجي فرد، ويفر كل كافر من أخيه وأمه وأبيه، ولكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. من كان في الجنة خلاص هذا نجا، وما ندخل بهؤلاء، تنقطع صلة الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو، فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. خلاص انتهى. ثم خسر نفسه بأن أوردها النار، وبقي هذا خسار أعظم خسار، أنه لم يمت فيستريح ولا يحيا حياة تنفعه، وإنما يبقى معذبا عذابا لا ينقطع عياذا بالله. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم، قال جل وعلا قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. ما كانوا مهتدين في هذه الدنيا، وحصلت خسارتهم الحقيقية يوم القيامة. ثم صلى الله تبارك وتعالى رسوله صلى الله عليه وسلم فقال وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. وإما نرينك بعض الذي نعدهم من العقوبة، تشوف هذا بعينك، أو نتوفينك قبل أن نعاقبهم، فتى النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يدخر الله تبارك وتعالى له العقوبة يعني بعد ذلك، فإلينا مرجعهم. فالنهاية أن مرجعهم في النهاية إلى الله تبارك وتعالى، يموتون ويكون المرجع إلى الله تبارك وتعالى فيحاسبهم، ثم الله شهيد على ما يفعلون. ثم والحال وبعد ذلك الله سبحانه وتعالى شهيد، شاهد، والشهادة الحضور على ما يفعلون، فالله لا يغيب عنه شيء سبحانه وتعالى، وقد هو القائم على كل نفس بما كسبت. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. وهو القائم على كل نفس سبحانه وتعالى بما كسبت. أولم يكفي ربك أنه على كل شيء شهيد، وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. فهذا الكافر الذي قال ما قال وكذب ما كذب وفعل ما فعل، الله تبارك وتعالى قد كان شاهدا وعالما بفعله، فالله شهيد على فعله، وبالتالي هذا مرجع إلى الله تبارك وتعالى. ففي هذا بيان من الله تبارك وتعالى بأن الله إما أن يعاقبهم في حياة النبي صلى الله عليه وسلم وقلب بعضه، وإما أن يعني يدخر لهم العقوبة فيما بعد ذلك. وقد حصل بعض هذا، فإن الله تبارك وتعالى قد أوقع يعني بعض عقوبته في الكفار، والنبي يشهد صلوات الله وسلامه عليه كما حصل لهم يوم بدر. فإن الله تبارك وتعالى أنزل عقوبته بهم، وكل عامة المستكبرين والمستهزئين قد قتلوا في هذه الغزوة وجمعوا إلى قليب واحد فيه. وخاطبه النبي صلى الله عليه وسلم وقال لهم مناديا بأسمائهم يا فلان يا فلان يا فلان يا فلان هل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ فإني وجدت ما وعد ربي حقا. شفتوا أن الوعد ربي حقا من يعني النكال والعذاب في الدنيا وفي الآخرة النار. فإني وجدت ما وعدني ربي حقا، هذا من تحقيق وعد الله تبارك وتعالى. وإما نرينك بعض الذين نعدهم، وهذا أيضا من أدلة أن هذا القرآن من عند الله، أو نتوفينك قبل هذا فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون، أي فيحاسبهم سبحانه وتعالى. فقد كان الله تبارك وتعالى عليما شاهدا على كل أعمالهم. نقف عند هذا، واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب
أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.